هنعمل معاكم النهاردة طريقة عمل الفطير المشلتت بطريقة سهلة وبسيطة وكمان من ايد ست الحبايب، ربنا يباركلنا فيها يا رب. وهنقولكوا على كل التفاصيل والتكات اللي هتنجحوا معاكم وتطلعوا الجمال ده كله. وطبعا قبل ما ابدأ بالطريقة، اللي مشتركش في القناة يشترك علشان يوصلكوا كل جديد من فيديوهاتنا. ويلا بينا نبدأ بالطريقة على طول. اول حاجة معانا هنحتاج كيلو من الدقيق، طبعا دقيق لجميع الاغراض، اي نوع دقيق عندك ممكن تستخدميه. وهننزل عليه برشة بسيطة من الملح، وهننزل كده بالماء بالتدريج واحدة واحدة كده، وتقلبي واحدة واحدة وتقلبي. طبعا انا جايبالكوا كل مراحل العجن علشان تشوفي العجينة بتكون عاملة ازاي. وكمان دي خطوة مهمة، انك تنزلي بالمية واحدة واحدة كده، دي بيتربي كده عرق للعجينة علشان لما تيجي تفرديها ما تتقطعش منك وتتفرد معاكي بكل سهولة كده. واهم حاجة كمان ان مدة العجن ما تقلش عن 10 دقايق او ربع ساعة. وهنقعد كده نعجن في العجينة لغاية لما يتكون كده معانا عجينة. اهم حاجة يكون ملمسها كده ناعم وما تكونش ناشفة، تكون طرية كده. بس اهم حاجة ما تكونش بتلزق في ايدينا. وهنجيب العجينة كده بعد ما عجناها هنكورها الى كور صغيرة. طبعا هتعملي الكرة على قد الفطيرة اللي انتي محتاجاها، طبعا لو عايزة فطيرة كبيرة هتعمليها كبيرة، او لو عايزة صغيرة هتكوري كده العجين الى كور صغيرة على قد الفطيرة بالظبط. وبعد كده هتسيبيها ترتاح لمدة ربع ساعة، وبعد كده هتشتغلي فيها بالشكل ده كده. بس اهم حاجة العجينة ترتاح علشان لما تيجي تفرديها ما تتقطعش معاكي، دي طبعا خطوة مهمة. وهنجيب العجينة اللي احنا طبعا سيبناها ترتاح وهنفردها بالشكل ده كده، وهنفردها بالسمنة علشان تسهل علينا عملية الفرد. وده طبعا ده خليط سمنة على زبدة. وطبعا ممكن تستخدمي سمنة، بس اي نوع سمنة انت تحبيه وتفضليه، او لو مش متوفر عندك السمنة ممكن تستخدمي زبدة. وهنفرد كده العجينة بالشكل ده، بس اهم حاجة بالراحة وانت بتفرديها. وبعد كده هنشدها من الاطراف بالشكل ده كده، وهتتشد معانا بكل سهولة خالص. بس اهم حاجة بالراحة وانت كده بتشديها علشان ما تتقطعش منكم بالشكل ده كده. وهنحاول كده نفردها من كل الجهات. وطبعا زي ما قلت لكم ست الحبايب منورانا، ربنا يبارك لنا فيها يا رب. وهنرش سمنة كده على العجينة اللي احنا فردناها. وطبعا هنحاول نفردها كده من اليمة التانية بالشكل ده كده، وهتتفرد معانا بكل سهولة. والعجينة كل ما سبتها ترتاح كل ما هتتشد كده معاكي بسهولة وما تتقطعش منك. وهنحاول نفرد الفطيرة بالشكل ده كده كلها لغاية لما نرققها خالص تبقى رقيقة خالص. زي ما انتوا شايفين كده هنفردها من كل الجهات. ولما نفرد الفطيرة كلها بالشكل ده كده ونرققها، هنرشها بالسمنة، وكل رقة ورقة هنرش ما بينه بالسمنة كده. طبعا دي خطوة مهمة علشان العجينة ما تلزقش في بعضيها. والسمنة طبعا بتعمل عازل ما بين كل رق ورق. وهنعمل الفطيرة كلها بالشكل ده كده، وكل ما بين رق ورق هندهنه سمنة علشان الفطيرة تطلع معاه مورقة كده وجميلة وما تبقاش كاتمة من جوه كده. وطبعا كل ما تحط سمنة كده وتحاولي تطبقيها هتشد كده الفطيرة بالشكل ده كده. وهنطبق الفطيرة كده على بعضيها بالشكل ده كده، وهنحاول نلمها. وهنسيب كده الفطيرة ترتاح لمدة 10 دقايق علشان تسهل علينا عملية الفرد. وهنجيب كده الصينية اللي هنحطها فيها ندهنها سمنة، وهننزل بالفطيرة وهنفردها كده بالشكل ده كده. وطبعا هتتفرد معانا بكل سهولة علشان احنا سيبناها ترتاح. وبعد كده هندخلها الفرن على الرف الوسطاني، طبعا مشغلين الفرن عندنا من فوق ومن تحت. وده كده شكل الفطير بعد ما طلع معانا، بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة جدا وتستاهل التجربة. وكمان ما بتاخدش وقت، يعني مش هتحتاجي ان هي تخمر وتاخد وقت معاكي، ده انت بتعمليها بكل سهولة وبدقيق وملح ومية بس، يعني مش بتحتاج لمكونات كتير. واهم خطوة في نجاح الفطير انك تسيبي العجينة ترتاح قبل ما تشتغلي فيها علشان تتفرد معاكي بكل سهولة وما تتقطعش منك خالص. وبكده خلصنا معاكم عمل الفطير. وطبعا ممكن تقدمي جنب الفطير عسل او حلاوة او جبنة. وطبعا لو عجبتكم الطريقة ما تنسوش تشتركوا في القناة. ولو حابين نجرب اي وصفة مع بعض اكتبولي في التعليقات وان شاء الله هنجربها. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا رب يملى بيوتنا كلها خير.